صباح الخير. صباح الزفت. شو بكم لا؟ لا. لك زمان فوق. ليش نمت؟ علي ما علي، عيني ما غمضت. ولا انا. ولا انت. لكن هالشخير اللي كان طالع من بيتك واصل على راس الجبل لفوق، من وين كان طالع؟ لك شو بعرفني؟ شو بعرفني؟ انا كنت يعني غط طفي غط طفي، يمكن هيك في عشخيري وارجع نوم، في عشخيري وارجع نوم. لقلبك خلص عليته لقلبي. ها روح براس مناخيري. قولتك مرتي بتكون راحت على بيت المختار شيء؟ لك لا ولا اكيد راحت لعند بديعه. معقول تنام مرتي عند بديعه ببيت رجال غريب؟ طول بالك طول بالك، شبك شو صار لك فجأة؟ بيكون هذا شو اسمه سلنجو مد على السطح ونام. عادي. لا ما عادي، ما عادي، العبا إذا صحيح. استنى استنى، قلت لك جاي معك.